السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا جميعا على خير وأن تلتزموا بالحجر الصحي. في هذا الفيديو إن شاء الله سنكمل النشاط رقم 4 Insertion d'objets dans un document. في الدرس معالجة النصوص Traitement de texte والذي يندرج في المجزوءة رقم 2 للوجيسيال. في فيديو سابق قمنا بفتح دوكيمون ريغل دو لافي 1 باستعمال فيشي اوفغير، ثم قمنا بإضافة صفحة 2 وصفحة 3 لأن صفحة 1 هي اللي في مكتوب النص. بعد ذلك قمنا بترقيم صفحات من 1 إلى 3 لأن عندنا فقط 3 صفحات، يعني من insertion numéro de page ودرنا page en bas. Alors من بعد on a inséré le paragraphe dans les pages 2 et 3 والopération اللي درنا هي copier coller في la page 2 و copier coller ديال الفقرة في la page 2. Alors من بعد ضفنا لونتيت فورماسيون والبي دو باج، يعني رأس الصفحة هو فورماسيون والبي دو باج هو تريتمون دو تكست. Alors من بعد قمنا بحذف الصفحة رقم 2 والصفحة رقم 3 باستعمال onglet affichage. on a coché volet de navigation. من بعد كتمشي في هاد لا بواط دو ديالوغ لا باج وكتسيليكسيوني لا باج وتسيبريمي باستعمال باك سبيس او سوبريمي. وكاينه طريقه واحده اخرى هي كتستعمل onglet accueil rechercher وكنبحثوا على لي باج اللي هما فارغين او لي سودو باج اوسي وكنسبريموهم ب اكسون سيركونفلكس ام واللي ديجا طرقت له في واحد الفيديو بوحدو. الوغ في هذه الحصه ان شاء الله سنقوم باضافه اون ليترين او ديبي دي باراغراف. شنو هي ليترين؟ هو داك الحرف الكبير اللي كيكون في لي جورنال. باش نضيفو داك الحرف الكبير كنمشيو لونغلي انسيرسيون، كنمشيو لليترين. هنا اما دون لو تكست كما كتشوفوا في لابيرسي او دون لا مارج يعني في الهامش. اللي غادي نديرو حنا هو دون لو تكست وكتجي على هذا الشكل. غنقوم بتصغير الحجم ديالها شويه. هكا مزيان. السؤال اللي من بعد هو اسايي دي بيس او دي نيميرو. لي بيس و نيميرو غنديرهم على هاد الفقرات 3. لي بيس و نيميرو كاينين في اونغلي اكوي. هادو الارقام يعني لي نيميرو وكتحدد الرقم اللي بغيت، مثلا واش ا بي سي ولا 1 2 3. كندير 1 2 3 هما كيبانوا على هاد الشكل 1 نقطة 2 نقطة 3 نقطة. هادو الارقام لي نيميرو. ومن بعد كنسيليكسيوني النص عاوتاني، كنختار النص ولا كنحدد النص اللي غادي ندير عليه داك لي سامبول وكنكليكي على اونغلي اكوي لي بوس وكنحدد مثلا هاد لو سامبول على هاد الشكل. السؤال الموالي هو annuler l'opération précédente, c'est-à-dire les puces et les numéros, en utilisant la souris ou bien la combinaison des touches CTRL plus Z. باستعمال لا سوري كنكليكي على فلاش وباستعمال لا كومبيزيون دي توش كنترول بلس زد. كنكليكي على لا توش كنترول وكنخلي لا توش كنترول انفونسي وكنكليكي على كنترول زد او بيان انولي يعني 3 فوا. علاش؟ لان درت اولا درت لا سيليكسيون يعني تحديد الفقره ومن بعد درت لي نيميرو وعاد درت لي
puce. Alors كندير annuler أو contrôle Z. موالي insérer une zone de texte. يعني غادي نضيفو واحد العنصر اللي سميتو zone de texte. alors onglet insertion zone de texte. ولكن من قبل ما نضيف la zone de texte ندير الكيرسور à la fin du texte. يعني في النهاية ديال النص باش ما تانسيريليش la zone de texte في الوسط ديال النص. alors من بعد zone de texte. alors كاين بزاف ديال الانواع. alors اللي غادي نضيفو هي citation كادغياج. يمكن لكم تضيفوا واحده نوع اخر. على بالنسبه لي انا غنختار فقط هذا النوع. alors كنضاف لي في التالي ديال النص كما لاحظتوا. alors هاد لا زون دو تكست ديال السؤال الموالي غادي نضيفو في هاد لا زون دو تكست image. alors insérer une image dans la zone de texte. alors pour le faire باش نديروها هاد العمليه خصني نمشي لونغلي insertion وكليكي على image. يعني نضيف عنصر واحد اخر للنص اللي هو image. من بعد كليكي sur les images enregistrées. مثلا غادي نسيليكسيوني هاد ليماج اللي عندي هنايا وكليكي على insérer. alors l'image كما لاحظتوا انضافت في لا زون دو تكست انسيري قبل. alors السؤال الموالي هو insérer la date et l'heure à l'en-tête de page. alors d'abord خصني نمشي نسيليكسيوني l'en-tête. alors en-tête de page je vais modifier l'en-tête de page. alors ندير à droite. كنكليكي على onglet insertion. من بعد la date et l'heure. alors هنا كاينه بزاف ديال الاشكال ديال la date et l'heure. alors يمكن لكم تختاروا نتوما الاختيار اللي بغيتو. alors بالنسبه لي انا مثلا غناخذ هذا الشكل. يعني كاين لو جور سلاش لو موا سلاش لاني وحدها كاين لا لور. alors كتسيليكسيوني الاختيار من بعد كتكوشي mettre à jour اوتوماتيكمون. الا بغيت مثلا من تفتح لو دوكيمون مره اخرى تلقى لا دات اي لور اجور. يعني مغيرين على حساب داك النهار اللي فتحت فيه لو دوكيمون. وكليكي سور اوكي. alors يمكن لكم تختاروا شكل واحد اخر بالنسبه لكم نتوما. alors il reste la dernière question. يعني اخر سؤال هو enregistrer les modifications apportées au document bien sûr. alors باش نخرج من لونتيت الفو دوبل كليك. يعني كنقر مرتين في النص باش نخرج من لونتيت دو لا باج يعني من راس الصفحه. او كتمشي دير فيرمي لونتيت دو لا باج كيما شفناها مره اخرى. alors pour enregistrer les modifications اما كنكليكي sur enregistrer اللي كاينه في لا بار دوتي accès rapide او كندير كنترول اس. la contrôle plus S là هنايا pour enregistrer les modifications apportées au document. وكانت هذا هو آخر سؤال في النشاط رقم 4.